سلام، مرحبا بكم في هذه الوصفة. عندنا اليوم سباغيتي ب sauce bolognaise بالدجاج من قناة صباح كيتشن. في المقلة لوحي شوية زيت ولوحي صدر تاع دجاج صغير مرحي، قليه مليح حتى وين يبيض اللون تاعو يبدا شوية ينشف. زيديلو الملح وقرفة رشة خفيفة، قليه bien حتى وين يتحمر شوية برك ونحيه من المقلة. في نفس المقلة زيدي شوية زيت، ثوم مهرس، قرون فلفل حار ورند وطماطم مصبرة، قليهم شوية ومن بعد زيدي لهم ملح، فلفل كحل وعكري وكمون، قسمة تحركيهم شوية برك ومن بعد لوحي عليهم طماطم المسكرفجة، يكونوا 3 حبات كبار. غطيها على النار هادية حتى تطيب مليح. هي بعد ما طابت دارت نص كاس ماء سخون، زادت له مغرفة صغيرة نشا، ذوبتها فيه ولحتها لها وغلتها شوية باش تخثر. انا جاتني خاثرة وحدها ما درتش. بعد ما تطيب نرجع لها هذاك الدجاج ونخلط مليح، وزيدي شوية معدنوس وكزبر مقطعين وخلطي bien وخليها على جهة. ديري ما يغلي وزيدي له شوية زيت وملح ولوحي فيه سباغيتي باش تطيب. كي تطيب تماما صفيها من الماء وزيدي لها وهي سخونة مارغرين مغرفه كبيرة ذوبيها فيها، ومن بعد خلطيها مع la sauce هذيك. تكوني نحيتي شوية صوص للتزيين للوجه، قدميها مع la sauce من الفوق وفرماج مبشور ثاني كتزيين من الفوق. جا بنين هايل. شكرا لصاحبة الوصفة، تلاقاو في وصفة أخرى بإذن الله.